Salam alaikum, bienvenue sur la chaîne de Kimosabi Université. Alors, pour cette vidéo, on traite une science des interactions entre les espèces, donc comme l'écologie générale des êtres vivants, soit végétal, soit animal. Alors, on commence par les interactions entre les espèces. Donc, les interactions entre les espèces ou les interactions biologiques entre les espèces, donnant ou donnant et accepteur. Donc, pour les interactions, on commence par la vie libre des espèces. Donc, une espèce a une interaction de vie libre. Donc, c'est quoi la vie libre? La vie libre, comme ça, l'organisme peut subvenir par lui-même à ses besoins métaboliques. Donc, comme les êtres humains. Alors, les êtres humains, باش نهضروا بالعربيه شويه ونتفاهموا. لي زيتر هيومان اللي هو الانسان قادر على انه يعيش بوحده، دونك ما كيخصوش شي واحد اخر اللي يخليه انه باش يعيش. دونك كيوجد راسو الماكله، كيمشي يدير الصيد، كيصيد اي حاجه، قادر انه يتغدى، قادر انه يدير اي حاجه. دونك راسو، دونك كنقولوا لا في ليبر. خديت الانسان ك اكزومبل تيبيك، دونك هو كمثال نموذجي لاننا نشوفوا الانسان في لا في ليبر ديالو. او كاينين بزاف ديال لي زيسبيس اللي هما كيديروا لا في ليبر، دونك ما كيحتاجوش واحد ليسبيس واحد اخر اللي باش انه يخليهم يعيش. دونك لي سيكل دو في كيديروا للانسان وحده، كيتقاد انه يدير لو سيكل ديالو دو في وحده، وما كيتدخل فيه حتى شي ان ايتر فيفون واحد اخر ولا دي اسبيس واحد اخر ولا كائن حي. دونك هذا الاول اللي هي لا في ليبر. الون نزيدو نشوفوا الانتراكسيون الثانيه اللي هي النوتراليزم. دونك النوتراليزم هي واحد الانتراكسيون اللي فيها chaque espèce est indépendant à l'autre et poursuivre différents besoins. Poursuivre différents besoins. Alors, في le cas, les besoins de besoins ou là les besoins de toutes les besoins ديال مثلا هاد l'espèce هذا اللي هو الميساغين. هاد l'espèce الميساغين les besoins ديالو مثلا la nutrition, le cycle de vie, l'espace ديالو, l'espace de vie indépendant على السيرف، انديبوندون على هاد ليسبيس السيرف اللي هو الايل. دونك انديبوندون هذا عنده لي بوزوان ديالو بوحديهم، دونك غادي يتغدى بوحدو، غادي يشوف لي نوتريمون ديالو بوحدو، لا علاقه، ما عنده حتى شي علاقه مع الميساغين، مع ليسبيس الميساغين. دونك هاد لا غولاسيون بين هاد الميساغين وبين السيرف اي نوتراليزم، يعني محايد. محايد بمعنى ان هاد ليسبيس هذا محايد لهاد ليسبيس هذا. دونك كنقولوا النوتراليزم ليسبيس ا اللي هو الميساغين ما عنده حتى شي علاقه مع ليسبيس بي اللي هو السيرف. دونك لي دو اسبيس سون انديبوندون، لا ديبون انديبوندون على لوطر. دونك ما عندهم حتى شي علاقه، ما كتجمعهم حتى شي علاقه بجوج فيما يخص لي بوزوان. دونك ما كايناش غولاسيون نوتراليزم محايد. نزيدو نشوفو ليسبيس او لا الانتراكسيون الثانيه اللي هي سيمبيوز. سيمبيوز ولا الميتياليزم. دونك دو interactions. La symbiose, شنو هي؟ La symbiose اللي كيكون فيها les êtres vivants en étroite collaboration dans une association bénéfique aux deux parties. Donc aux deux parties. جوج ديال لي بارتي، مثلا l'espèce A ou l'espèce B كتكون la relation بيناتهم une relation bénéfique. بمعنى relation bénéfique donnant. l'espèce مثلا لي بلونط غادي يعطيو لي شامبينيون غادي يعطيو عاوتاني شي حاجه لي بلونط مثلا. دونك نديرو الصياغه ديال لا ديفينيسيون الاولى، بمعنى ان لا سيمبيوز سي اون انتراكسيون بيولوجيك دون لوكيل لي دو بارتنير، اللي مثلا في هاد لو كا هادي عندنا البلونط و الشامبينيون، لي دو بارتنير ne peuvent pas vivre l'un sans l'autre. دونك الا ما كانش هذا ضروري خاصو هذا، وهذا ضروري خاصو هذا. دونك ما يمكن لهمش انهم يعيشوا واحد فيهم غادي يموت الا ما لقاش الاخر. دونك فهمتوا كيفاش؟ دونك لان ديبوند دو لوتر. لا سيمبيوز كتكون اوبليغاتوار. اوبليغاتوار لا سيمبيوز عند سيغتان اسبيس، ماشي عند كلشي.
عند سيغتان اسبيس كتكون اوبليغاتوار، الا ما كانش ليسبيس الاخر راه غادي يموت ليسبيس الثاني. دونك بحال لي شامبينيون و لي زالغ. دونك لي شامبينيون و لي زالغ كتكون واحد لاسوسياسيون كسميتها لاسوسياسيون سيمبيوتيك. دونك هاد لاسوسياسيون سميتها كتسمى ليكان. دونك شنو كيدو لي شامبينيون كيعطيو لي سيل مينيرو و لي ريزيرف ديال ليميديتي، غادي يعطيوهم لي زالغ غادي يعطيو لي نوتريسيون ديال لا فوتوسانتيز، لي نوتريسيون اولا لي برودوي ديال لا فوتوسانتيز غادي يعطيوها لي شامبينيون. حنا كنعرفوا بان لي شامبينيون ما كيديروش لا فوتوسانتيز. دونك لي شامبينيون سون دي زيسبيس ايتيروتروف، دونك ما كيقدوش انهم يديروا الماده العضويه ديالهم من راسهم. دونك ما كيقدوش يسانتيتيزيو يديروا لا فابريكاسيون ديال لا ماتيير اورغانيك. دونك هذا هو لا ديفينيسيون ديال ليتيروتروف. ou les deux espèces بجوجهم كيستافدوا لا بلوس دونك لي espèces بجوج كيستافدوا. والميتياليزم مثلا نشوفوا هنا الميتياليزم اللي هي كتعبر على لوكا ديال لا بولينيزاسيون. سي كوا لا بولينيزاسيون؟ وهي اللقاح. دونك التلقيح، اللقاح حنا كنعرفوا بان لي زيسبيس لي زانسيكت اللي هما الحشرات كيديروا اللقاح دوك لي بلونط في الزهور ديالهم. دونك كتكون واحد لا غولاسيون، ولكن هاد الميتياليزم كتكون فاكولتاتيف. الميتياليزم فاكولتاتيف، هي سيمبيوز ولكن سيمبيوز فاكولتاتيف، ماشي اوبليغاتوار عليه يكون داك ليسبيس عادي يعيش ليسبيس الاخر. مثلا لي بلونط اش كدير؟ عندها واحد الطريقه كديرها اللي سميتها لا شيميو تاكتيزم. دونك هاد لا شيميو تاكتيزم شنو هي؟ هادي واحد الطريقه كيديروها لي بلونط اولا واحد لا استراتيجي كيديروها لي بلونط باش يجذبوا لي زانسيكت يديروا لا بولينيزاسيون معاهم، دونك باش يديروا التلقيح. مثلا كدير واحد الرويحه زوينه مثلا في الورد او في ديك الزهور ديالها اللي غدير، كتكون واحد الريحه زوينه كتجذب عندها لي زانسيكت باش يديروا لا بولينيزاسيون. اولا كيكون واحد الورد زوين واحد فيه واحد مثلا الالوان اللي كتجذب عندها لي زيسبيس و كتوقع لا بولينيزاسيون. ولكن في هاد لوكا كتكون لا بولينيزاسيون فاكولتاتيف ما بين لي زانسيكت، ما بين الحشرات، في حين ان مثلا لا بولينيزاسيون يمكن لها تكون بار لو فون ويمكن لها تكون بار ليتر فيفون. ليتر هيومان مثلا الانسان اللي غيجي يدير لا بولينيزاسيون ماشي بالضروره يكون لانسيكت. دونك كتكون فاكولتاتيف. هذه بالنسبه للميوتياليزم وبالنسبه للسيمبيوتيك. دونك غولاسيون بينيفيك اونتر دو بارتي. لي دو بارتي سون لي دو بارتي كيربحوا غاني توجور.